بحمد الله عز وجل كساب لومي بزوح فليتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة. إذا ملكتاتنا يوم القيامة زبلنايو قليل له متنقغتا قليل له كم خبر مسئنا زو قدايزي كركب مخانو كأكدمي قيامة ممتعة. أفت دروسنا تناينا نغزل دلنا كابز حليفنا ون نفس درسنا نخيد بحنسب كنا معنتي كنريو. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أحواتي بزوح نقر فليتنا بزعباء ناي أشراط الساعة كأكدمي يوم القيامة انتاي كم دمتزئ بزوح قاو فليتنا لما عنتون مغزل تاناتو كنوسدينا لما عنتي انتاي كنوسدينا كافتي كأكدمي قيامة در رأي نبي عليه الصلاة والسلام دي نقرونا انتاي لنا كثرة المعازف انتاي مالتيو موزيكا خبزيحي لما النبي عليه الصلاة والسلام عجيب. نبي صلى الله عليه وسلم ناي تخكل نبي مخانم اتدمت ورا بزح للتزاربنا كاب رب سبحانه وتعالى سلزمت زخونه ولا حنت انتاي ولا حنت تقاقي ونقر يلن بلا يقاقيين من النبي صلى الله عليه وسلم من انتاي تزاربوه وحي كاب رب سبحانه وتعالى زورد سلا زخونه انتاي لومنا كأكدم قيامة انتاي كبزحي لهم معازف كبزحي لهم موزيكا كبزحي لهم النبي عليه الصلاة والسلام دحر داري إنايو أبزقوا النازي دخون خفت راديو خفت تلفزيون كفت دخون نقر زي انترنت كفت أفت انترنت ون زي السوشيال ميديا دحر دا أكفت كا تويتر ولا فيسبوك يخون ولا يوتيوب يخون ولا كالئ دحر دا أخفتك انتا يقدم دمسكا موزيكا يدمسكا ازي حدا خافت النبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا كبزح مخانو ازي قدايزي كمون اتزخفأ نقر ناتو دماني انتا ايو قلي خاب أمة محمد صلى الله عليه وسلم نزي قدايزي كم حلال جيروم كوستو يوم بل حلال يلوم بزعبوه خزارو يوم دولو النبي عليه الصلاة والسلام نسو وديقو مالتيو. أب حديث البخاري معلقا انتهي بالحديث لنا انتهي بالكافتو أمنا النبي عليه الصلاة والسلام سي يستحلون الحرى والحرير والمعازف لهم النبي عليه الصلاة والسلام انتهي مالتي زي كقدمة قيامة ممسوسي كم زخر رأي لهم النبي عليه الصلاة والسلام انتهي يستحلون المعازف معازف زي موسيقى حلال يخبلوا أمسبات تنتخون كأخا خندز تزارب دلخ انتاي من يلوك حرام زي موسيقى حرام كابي دمس خاي كم زيلو تسب انتخ قبركايو كم زيلو تسب كاتعكايو خزاربكايو مع انه نسخات بلو لخا رب سبحانه وتعالى كم زيلو نبي صلى الله عليه وسلم كم زيلهم انتاز موسيقى رب سبحانه وتعالى حلال اي قبرون حرام يقيروا القرآن ناتو حرام يقيروا من النبي عليه الصلاة والسلام تبلو دلخا نعو انتاي قبر مالتيو يكاتعلو نزو قدايزي حلال له ككاتعلو إلومنا النبي عليه الصلاة والسلام. سلازي إذ قدايزون كمتي زحالف ذكرنا يو كافت علاماتنا يوم القيامة ترأيو يرأيون الله إذ قدايزي كساب إذ أوان نازي زلنا يو. كذلك خفتي علاماتنا يوم القيامة نبي صلى الله عليه وسلم نقرونا دماني انتهى لنا كثرة شرب الخمر مستتات بزوح كستي له إذا مستزي بزوح نخستي دمان ندحر دا ريخايو خا انتاي كهلو والو ناتو مصانع كهلو والو ناتو مسرح بوتاتات كالرأي والو وكهلو والو دحر دارينا أبز وانزي مصانع يعني فابريكاتات ناي مسته أب ملوء علم كندي عينات أسمات ناي مستلو إزيل كادي ودا أسمات ناي مستلو وموخه بزحوناتو دماني كما يكوينو ازمستز مالتيو بتقراموز جيركا بمعلبات جيركا بقلة جيركا انتاي مالتيو علم بملو أطلق لقمو بزي مستز مالتيو إذا خاء كستأي بزوحي لو منها مالتيو وللأسف الشديد أبزقوا الناس انتاي مالتيو اتسشمنا تاخي ترفه
شمناتا تغير الله خمت النبي عليه الصلاة والسلام دبلوه إيش يغيرونها أو دماني تشمناتا كيرومسي بخالق شم كتصوع وائم نتا مستتي أدبلوه أبزقوا النازي شمناتا تغيرا مستزن برت انتاي كوينا مالتي حجيزي مشروبات روحية يبلو قال سبات ناي هوت مسبلوه نمنتاي ما انت انت خقبروا ما انت كراغوا ويدماني افكو صابيلو من عام انت كهبو خان زا مستزيا ما انت نخصتيا مالتي زفريش انت تقبرك خلاص نسخا تاي قبر سته مستخا يعني نفسخاتي همنات كادلكاتي حسابنات كادلكا قرب يا اخي مزناقع خونك زنقع يا اخي انتاي قبر سته يلو تسبح حتى نعو صاوعيت تقبروا انتاي كوينا مالتيهم بزيحهم نزو قدايزي صاوعيت نعو تقبروا فمسته ابزقوان نازي بالطعمي بزيحو بالطعمون ببزح دماني يستيالو طبيعة الحال زي مستزي مستاي رب سبحانه وتعالى حرام جيروه القرآن كمون النبي عليه الصلاة والسلام حرام لمه بل زي حرام زي كافت كبائر الذنوب كبائر الذنوب انتي مالتي حواتي كلت عينت زنبتات اللهم إلهم علماء تقليقوا صغائر لهم نأشتو زنبتات اللو زي نأشتو زنبتات زي رب سبحانه وتعالى بتمعلتا وزقات مكا شجرات بتمعلتا وزقات مكا حمام يخون ويقلقل شجرات يخون بوزد مساسي زي صغائر الذنوب زي كبائر الذنوب لكن إذا كبائر الذنوب بمنتاء زي دمساسي لهم علماء بتوبة دمساسي لهم إذا كبائر الذنوب زي بتوبة دمساسي لهم من علماء إذا دماني تتقسخاو بزو حلو كم منتاي كم زموت كم مستاي كم حاسوت كم متقاس ندق سبات كم سحر زيتات قال زيتات مولو انتاي مالتي كافت عبيت زنبتات ممكن سحر ناب شركه قصو يعتويو لكن مسؤول بحسب تتقيسو مسئي مالتي خفت عبيتي زنبتات رب سبحانه وتعالى زت انقغنا از قداي زي توبه زدليو زنب مالتي فمستاي كافت عبيت زنبتاتيو توبه ناب رب سبحانه وتعالى زدليو النبي عليه الصلاه والسلام كبزح له منا ابزوان زي بزيح له مالتيو فانت التساتي ينعو توبة بلنا برب سبحانه وتعالى تملس نبلك مالتي طيب ازي حدا خافت النبي عليه الصلاة والسلام دي نقرونا مستخب الزيحي مستخ ستة يدبلونا ترأيو أبزقوان نازي يرأيون له كساب ازقوان زي كذلك كافتي نبي صلى الله عليه وسلم دي نقرونا دماني كالرأي يدبلونا الترأي أنتا يالنا زخرفة المساجد لما النبي صلى الله عليه وسلم عجيب مساجد سنتخ تكونها كانت أبارقوا وايم سبات لهم مساجد انت خقبروا وايم كانت أبارقوا وايم نت مساجد لهم أبزقوان زند حر دار إخا قلا مساجد انت ايد مسل قبد مسل مسجد مالتي اتساب انت يخون مباهات يقبر دا أكل مسجد وكوني أكل زندقوا ود أكل زندقوا مسجد أو كم زدوا الله أتاتكوا قبك وايو نوع أود الله في يروتات أود الله زراتي أود الله انتاي أود الله من صبراقسي كم عينته كون يلند بهاللو انتاي كمسيلو من النبي عليه الصلاة والسلام مباهات قبروا يوم كأن قيامة مسجد كنودكم كلوسي ناتي يبلس تبلو أوان كمسيلو من النبي عليه الصلاة والسلام الزخاء أبز أوان نريو أزلنا مالتي كندي مساجد بعالم حجي عينها أزورا بالكون مرأي انتاي كتريخا مالتيو حدا خب حدا دبلس حدا خب حدا انتاي دخول مالتيو يعني مباهات تكبر له كتري خامات قاليو صحفتات دبزحو قاليو انتاي مالتيو اتي من صبارق نجر ناتو تقيت تبلو مالتيو نعود دبزحو يعني بزوح كم زعينت كالرأي لما النبي عليه الصلاة والسلام ازيد ما انتاي مالتيو ازيد ماني ترأيو إلى من النبي عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يباهي الناس في المساجد كساب انتاي تقبرو كساب مباهات تقبرو ناتي يبلس نا اكل مسجد كميديو نا اكل مسجد كميديو زبهال اللؤوان كما تسيلو من النبي عليه الصلاة والسلام ازيد ماني ترأيون يرأيين هذا مالتي زين دحر دا ازورا بالكا عينها خمت زبلنايو انتاي كخونيو يعني كتريون كتفولتون بقليلو تخيلي خامالتي طبيعة الحال إذا انتاي مالتي ممكن خير كخون خيل ممكن شر كخون خيل اتي مباهات ناتي مبال نزي ربي الكا نختفلت الكا من داقو إذا انتاي مالتي زيت رب سبحانه وتعالى دصلؤيو
انت دا على احد سبسي انا اذا مسجد زي اصابي بقيه دلخو مكيفات ابزي حلو زلخو ازحيله دلخو اقفي حيه دلخو زي كله زي سب نخطقملو قليل نحر دا خوين تسب غيرو طبيعه الحال انت هيكونني ماتزي نشر هيكونني خمت زتقسنايو اتي النبي عليه الصلاه والسلام بنغرونا قد مقيام الساعه خمس يدبلو قاليو نخير الله تزرع اخاي ولا حنتي شر يبلو انت موداقو انتي دا كمص مخانه نغيرو منا مصير رينا يو بعيننا مالتيو اذا خا ملكتنا يوم القيامه ايو قاليو لكن نشري مالتيو اتي شر دماني كاو هنتن كقيلم كا نغيرو منا كومون اذا غداي اذا خمصيو سدماني علامه ملكتنا يوم القيامه ايلم نغيرو منا دو دغلو يعني نريو بعيننا دماني بزوانا له دايما صوون بزح كاوتات دماني الله طيب كافتي علامات ناي يوم القيامه كذلك يعني درأي ويدماني الترأي دمان النبي عليه الصلاة والسلام لتغسلنا أنت يالله التطاول في البنيان الله زموني حجين دحر دا بزعبو تزاريبنا بالتعمي كل سبد فلطو مبزحت سبد رأيه بعينو دي رأيه بمنتاي رئيوه مالتيو بميديا رئيوه مالتيو السخاء انت ايو مكددام ناتي مندق يعبي ناتي مندق يعبي مالتيو ويناتي هنصا يعبي ناتي هنصا يعبي زبهالو الاوان كمصيله مالتيو ابز اوان نازن دحر دارينايو زعابه ويدمان زنوحه هنصا اب عالم منتاي يركب حجي اب دبي مالتيو دحر داري خايو زي مبنى زي لعلي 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 يعني كندي مالتيو 800 متر زخون انتايو هنصا يزي بلاسو زي 800 متر كاب منتاي كاب مريت نلعل مالتي الله اكبر زي 1 كيلومتر قريب حجون نخندقو زدالو دلو ابز اوانا دماني امنتاي يالو اب جده دمان الله اب جده اذا خا عبي كندي كبصح يلوم لعلي 1 كيلومتر نسماي كديب يلوم مالتي يعني 1 كيلومتر شحنقلن مترو خون يلوم عجيب زي 1 كيلومتر نلعلي نسماي شح مترو نسماي زديب مندق النبي عليه الصلاة والسلام دبلوه يتطاولون في البنيان دبلوه زي بعين ترأي مالتي الله أكبر لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ربنا سبحانه وتعالى النبي عليه الصلاة والسلام كوني بوغا بيلون كاو افو ما يكون اندزاربو تزربا انتي دا وحي رب سبحانه وتعالى زوردلهم كاو برهان حيزوم يوم تزرباناتهم دزاربو ويلو ربنا سبحانه وتعالى اتزبلوه قدم حجي اب اوان دحر النبي عليه الصلاة والسلام كندي سبات قروب ترايو قال سبات انتي غيرهم مالتيوم اتي بالاسوناتهم العلد بلت قروب تلي غيرهم ما زي ترايو لتسبؤوا يدنق نير ماتيو افت اوانم نسي نيرو صحيح كوم اندا بلت اوان دا وصي اندا زايد انت اوان دا خد دماني انتي كوينو ابز اواننا 1 كيلومتر نسماي غصون بصيحهم مالتيوم انتي يبحال ناطحات السحاب نزي دبنا زوق هنصاتات تهانيسو مالتيو حتى قال دبناتات ابقل هاجرات انت يخون مالتيو يعني فرق نايت بلاسو يبصح مالتي منتاي اتي هنصا بطعمي عبن نويحن سلازخونه ازي حاده خافتي علاماتات نا يوم القيامه ملكتات نا يوم القيامه النبي عليه الصلاه والسلام كمصي يدبلو دوز دمصه درانا يوب عيننا ابز اوانا ون نريو زلنا غناون انتي دغبرولو دلو تطاول مقددام زغبرولو زلو ابز اوانزي حتى النبي عليه الصلاة والسلام أبقل حديث انتهي لهم زياتهم عرب يوم يلوم عرب سي انتهي خقبريهم تطاول خقبريهم زم عرب زياتهم أفتقوان كأكد من النبي عليه الصلاة والسلام بل أفتقوان النبي عليه الصلاة والسلام زياتهم تأم نيرهم قواسوت يوم نيرهم بزحات كباتهم قواسوت يوم نيرهم زم سوا زياتهم مبناناتهم منادقناتهم دحر داري خايم هنساتاتناتهم دحر داري خايم تحوتي نيرو زم كمزز نبرو سبات زياتهم تاي كخونيهم يتطاولون في البنيان لهم النبي عليه الصلاة والسلام لهم ناسي كك أدادومي أمنا منتاي ناتي هنصا يبزح ينوح ناتي هنصا ينوح زبلو لؤوان كمسي لهم النبي عليه الصلاة والسلام حجي خا أب هاجرات عرب ندحر دارينايو تم عرب نفسهم قال هاجرات كاب قال هاجرات دنوحه يندقوا قال هاجرات كاب قال هاجرات دماني سنوحه يندقوا كلهم تاي قبر له كم تزبلوا النبي عليه الصلاة والسلام يقعدم له نزقوا دايزي طبيعة الحال كم تزبلنايو إذن خيرن نشرن على ما يقولون إنما إيش أتي شرن تعيو نشرن دحردا تتقيمون بلوت نادي قوم بدلو شر خووني نخير دحردا ندي قوم بدماني نخير خووني إذ قد دايزي أتمهنات ولكن
اتي بعيننا نريو دلنا حدا خفتي انتاي مالتيو حدا خفتي علاماتات ملكتات ناي يوم القيامة نبي عليه الصلاة والسلام كما تسيد بلونا دمز قداي حدا نسي مالتيو كذلك نبي عليه الصلاة والسلام كفتي زنقرونا دمان انتاي لو من النبي عليه الصلاة والسلام أن تلد الأمة ربتها إذا دمان انتاي لهم يعني حانت سبيتسي ويحانتي كيلاد يوم دبلو ويبارياد يوم دبلو إذا سبيت زي أنتاي كتولد يلومنا زي آسي سيد ناتا قويتا ناتا نختولد يلوم زي علماء طبعا إحواتي نناتهم انتاي هي بمولو مجلس هي بمولو قالي يلوم حانتي دحر دا أباريان يراخوينا أبتحت سب آية مس ولدت تتولد ولاد انتاي يخون يلوم إذا ولاد زي ناتا سيد يخون يلوم نمنتاي أبوه حور سلازوخنه قاليهم كايلوم لا حتى اتزر اي ابز وانا زون متنققتا زغبر مالتيو كنهبلو زغبانا نجر مالتيو نسو خا حنت سبيتي تا ولادناتاسي مسا مستدي انتاي كوينا خمنتاي كوينا تزارب مالتيو لكع كمز منتاي لكع كمزي غويتانا تا خوينا تزارب مسا مالتيو اجتا ادنتا غوالا اندحر دا اخت ازا جميرا انت غالي كمز غبر اندحر دا ايلاتا اي غبرني اي دلني كمز خوني انتاي تخون مالتيو لكع ازازيتنا يدي اخوينا نسا ولاد تا ولاد سي كم ازازيتنا يدي تخونلو اوان يمص مالتي زي متنققتا مالتي انتم حقوق الوالدين دلوهم سبات نتهم نولدهم دي مؤزز دخونو سبات متنققتا اي طبيعه الحال منتاي زي حدا خفت علاماتات يوم القيامه سلازخونه احواتي زي دماني نبي عليه الصلاه والسلام كمصي يلمو مصي دما نرينا يو جبريل عليه الصلاه والسلام نبي عليه الصلاه والسلام مسمصه مصي يلوم متى الساعة معاسي يوم القيامة تأكل يلوم انتهي لهم النبي عليه الصلاة والسلام ما المسؤول عنها بعالم من السائل اتحاتاتاي سي كافت تحاتاتاي نلعل فلتات يبلهم بزعباء لكن اندحر دا أدليخا كنقركات علامات ناتا ملكت ناتا إذا قد دايز اندحر دا أمسيو إذا قيامة زيا أخيلا مالتيا إذا قيامة زيا أب أفدق بسيحة مالتيا إلو مني جبريل نجيرمو كاو انتهي نجيرمو نتاقدم بالناس تغسنايا انتهي لمو رعاء الشاه زيوم قواصوت نبرو يعني دخاتات نبرو سباتسي انتهي كخون يوم يتطاولون في البنيان لما النبي عليه الصلاة والسلام زمسا زياتهم ناتي هنسا ينوح ناتي هنسا ينوح لهم ديك عدد ملو اوان كمتسيو دحراي انتهي لهم وان تلد الأمة ربتها كم هو انتهي كمتسيو اتا اما دماني اذا باريا دمان انتهي كتولد يعني قويتاناتا يعني قويت النت كم قويت النت عينت ناتا تخون الله ولاد كتولد لهم النبي عليه الصلاة والسلام طبيعة الحال زي كم زبلنا يوم سواء اتي باريان يرى ولاد ولدته نسا ويدماني حور ولدته يخون ويون كم زبلنا يوم زوم نولاديتهم بحماق الزرار بعد الزاربو لك كم قويتوت كوينم نعاء الزاربو سبات زون نعو تقلال سلازخونه إذا قد عايز نتاخن قبر اللي يقبعنا كنت نقل اللي يقبعنا زون حدا كفت انتايو ملكت ناي يوم القيامة ايو ملكتات ناي يوم القيامة نبي عليه الصلاة والسلام كما تسي يدبلوه الترأي حدا كاو ايو زمالتيو لذلك احواتي نبي عليه الصلاة والسلام كل زنقرونا بزعبانا يوم القيامة بزوح كاو رئينا بزوح كاو رئينا زو كل قداي زي انت اي زردعنا زا قيامة زيا نحنا اب افدقنا تاينا دلنا زا قيامة اب افدقنا تاينا دلنا حواتي زي دماني انتاي يقددنا نفسنا خنطمت كنفرح كنقوايي سناي تقبار كنكبر يقددنا زو قداي زي نمنتاي زا قيامة زيا كم تزتغسنا يافتي زي حالة دروسات انت دا امويت كان السخا قيامة قوي قيمة اي موت كان كبهوت كان لخا خني تريو لخا تعلاماتات ملكتاتنا يوم القيامة دماني اندا بزح ترأي يمصالو زندا ترأي دمصالو دماني الله غلغله نايتي علاماتات ملكتاتنا يوم القيامة قدمتا افدق مالتيو حجي نحنا منالبات ندحردا كم مثالي خوينو افتخان شلو قدم خان شلو لنا مالتيو اتغليو انتاي مالتيو قدمتا اففيت نايتا غزا دبص حلون غلخاو دماني الله زو كل زي كنريوينا في دروس ناتما في دروس قصيلو دمصنا باذن الله سبحانه وتعالى
ስለዚህ ሕዋተይ ኣብቲ መንገዱ ስለ ዘለና ናብ ረቢ ስብሓንሁ ወተዓላ ክንምለስ ንረቢ ስብሓንሁ ወተዓላ ክንፈርሕ ሰናይ ተግባር ከነብዝሕ ይግባአና ብሓውሊላሂ ስብሓንሁ ወተዓላ ናይ ሎማዓንቲ ደርስና ኣብዚ ክንውድእ ኢና ኣብቲ ድቕፅል መደብ ክንረኸብ ብኢዝኒላሂ ስብሓንሁ ወተዓላ ንረብና ስብሓንሁ ወተዓላ ንልምኖ ክሳብ ሽዑኡ وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله جل وعلا مريت سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه